بنتك بنتي ولا كل نعمات. انا مش قادر افهم هذا. ليه؟ هذا انت ابوها. اذا قررت بدك تقدر حالها في اسرائيل، موت تقاتل يهود زي انا، انت حتكون فرحان؟ طب واللي بموت بقاتل الفلسطينيين شو رايك فيه؟ سوي من اليوم والله؟ قديش عمره؟ سنة وخمس شهور. يا حماس؟ طبعا دمها اخضر. بسألك مرة ثانية، إذا فقدت بنتك هذه الحبيبة لطيفة، إذا قررت بدها تفجر حالها، أنت بدك تكون فرحان؟ أنا بدعمها وبأيدها بهذا الموقف. عن جد؟ عن جد. حتى لو أجا ابنك قال لك أنا بدي أروح أقاتل الفلسطينيين، تدعمه؟ لا. ليه؟ بدعمه. لا سمح الله. لا بدعمه. בדרך כלל כשעורכים כתבה מן הסוג הזה, יש אפשרות לבחור דוברים שונים שמביעים תפיסות עולם שונות. לא הפעם. DNA החמאסי שנחשפנו אליו בשכם ובחברון היה אחיו. ישראל היא עובדה זמנית. על שלום אין מה לדבר. انا وهاد وانت انا، انا بمد ايدي عليك للسلام، في امكانيه للسلام. حقيقي اللي بتمني حقي اولا. انت تعترفي باسرائيل؟ انت تعترفي بالدوله؟ انا اعترف باسرائيل.